Hello يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام يا حلوين. ناس حبايبنا، مثل ما انتم شايفين شباب خلفي ورا شباب نزلوا سكنين ولا لا اربع سكنات شباب من سكنات تيشرتات البوتات شباب الاساطير. طبعا شباب من هون على اليمين شباب، من على اليسار مثل ما انتم شايفين هدول شباب الستة نزلت من قبل، بس ولكن شباب الشيء الجديد هدول الجديد معلم حبيبي والله ما عاد اتكلم معلم، بلشت اخبص بالحكي معلم، خلينا ندخل بالموضوع بسرعة معلم ولا تخلونا ندخل ب 60000 حيط. حبايبي الكرام، قبل ما نبلش باي شيء يا اساطير لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس، وحان الوقت الجلد الاسطوري يا اساطير. طبعا شباب امبارح بتاسف كثير شباب ما قدرت اصور لكم هذا المقطع حبايبي، لانه الصراحة كنت كثير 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 تعبان شباب وما قدرت، كنت وقتها على ال live. Okay اللي كانوا موجودين يعني بيعرفوا هذا الشيء. Okay يا اساطير شباب، اليوم هدفنا شباب نحاول نحصل على هدول السكنين. Okay هدول شباب ما عندنا اياهم يا اساطير، هدول يعني شكلهم كثير وصول شباب، نحاول نحصل عليهم باذن الله تعالى. Okay يا اساطير، مثل ما انتم شايفين شباب اليوم معلم 2500 جوهره. Okay راح نشوف شو راح يصير وحبيبي والله. Okay بس قبل ما نضرب اي شيء معلم لا تنسونا بال like وال share والبارتاج وكل الاشياء الاسطورية حبايبنا. Okay ladies and gentlemen، نضرب اول 10 لفات حبايبنا، نقول بسم الله let's go. هات نشوف معلم حبيبي والله. يا سلام عليك انت معنا. Okay حظ بيض معلم. Okay حظ بيض مثل ما انتم شايفين. Yep yep yep. هون في اشياء بنفسجيه. Okay okay لحد الان معلم ما طلعنا معلم. Okay okay تاتب. Okay يلا روح كمل نشوف، روح نشوف حظنا بدي شوية ما كنت شوية بطاطس والله يا اخي. انا حاسس شباب، انا حاسس يا اخي، يا اخي ما بدي ما بدنا اياهم، ما بدنا اياهم، ما بدي انا ما بدي اياهم معلم. اوه هذا هيك ال 15 بيصير ولا شلون؟ ما بفهم عليك حبيبي والله. يلا روح هذا نجرب ان شاء الله يا شباب. بدنا على الاقل تيشيرت واحد معلم اعطونا يا زلمة، طلعونا بتيشيرت واحد يا زلمة، هدول من جد جربون يا زلمة. يا الله يا زلمة يا زلمة والله شباب شيء بجنن اقسم بالله. يلا معلم روح روح يا جميل، يلا تيشيرت تيشيرت البرازيلي معلم. انت مارو؟ ايوه ايوه ايوه. يا الله لا يا اخي شو هاد شو هاد شو هاد؟ بدنا التيشيرت البرازيلي شباب معلم يا اخي. لله وين وين وين؟ لا يعني برب شباب، شوفوا شباب طلع لي التيشيرت اثنين بنفس الوقت. يا الله شو هاد يا اخي والله حرام عليكم. يلا روح يلا يلا يا جميل، هاي هي هاي هي ان شاء الله هي. يلا كله صور. لا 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 هيك ما راح يمشي الحال والله شباب، هيك ما راح يمشي الحال شباب، هيك ما راح يمشي الحال يا اساطير. يلا يا اخي بدنا تيشيرت واحد، خلينا نجرب واحد يا زلمة شوية. يلا يا معلم ايوه روح. اقسم بالله شباب لو كان بدي، لو كان ايام زمان شباب ما كان يطلعوا لي هذول. Okay بس لانه بدنا هذول شباب حبيبي والله. يلا روح والله معلم، شايف انه الحظ بيض اقسم بالله شباب. روح يا جماعة انت مانو، يلا روح ول يا زلمة، دروح يا زلمة، دروح يا زلمة. شباب 2500 جوهرة الشباب، ما طلعنا حتى الشورت او الشورت يا زلمة، شو هيك؟ يلا روح روح معلم روح، let's go. ايوه ايوه يا جميل والله شباب، بيض في بيض معلم. Okay يا اساطير، شحنا شباب كمان جوهر حبايبنا فوق مثل ما انتم شايفين، نشوف حظنا. يلا معلم شو يطلع لنا شي شغله يا زلمة. شو هاد شو هاد يا زلمة؟ يلا ولو والله ما عم بيطلعوا الشباب، ما عم بيطلع، يا الله ما عم بيطلع، ما عم بيطلع معنا. لا والله هذول رح ينشفوا لي ريقي شباب، الظاهر هيك شايف انا والله شباب. لما يطلع لنا شي واحد شباب شو هيك يا اخي؟ ما عاد بدنا هذول يا زلمة، ما بدنا اياهم يا اخي، ما بدنا اياهم، ما بدنا اياهم، بدنا هاد واحد. بدي يا اخي انا بدي الاصفر، هذا الاصفر، هذا اصفر اللون معلم، شكله باللوز مع انه بيشبه، شوفوا يعني شكله حتى الجسم غير معلم. هدول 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 فيهم ارقام، هدول خلف الورا معلم تمام، بس هدول مميزين شباب ما فيهم ارقام من ورا، فهمتوا علي كيف؟ يلا بسم الله، يلا هي معلم روح ابلع بيض، اقسم بالله بيض شباب، بيض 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 معلم. يلا روح يا اخي ما بيطلع. شو هاد شو هاد يا اساطير؟ وي واي 5000 جوهرة شباب صرفنا ولا يطلع لنا ولا واحد بس، اقسم بالله حرام. روح. ايوه هيا يلا روح. okay ولا واحد شباب، ولا واحد. يلا شباب صار 5000 جوهرة صرفنا شباب. لا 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 معلم، لا هيك ما يصير هيك يا اخي، شيء غريب عجيب. لك لا، لك طلع، لك انا طلع لي واحد منهم شباب. لك ما طلع لي هذا يا الله، والله ما بعرف ما طلع لي شباب هذا حبيبي والله. تعال نروح نجربه معلم، والله ما انتبهت شباب. شو هاي؟ شو هاي؟ شو هاي شباب؟ شباب شو الاحداث الجديدة معلم؟ ثواني معلم، شو هي؟ ثواني يا اساطير شباب، خلينا اول شيء نروح نجرب هون عندنا شباب هيت موكو. okay ايه تمام شباب، شوفوا ال skin معلم، والله الصراحة شيء مرتب يا اساطير. بس هون شباب خلونا نشوف ال skin، جبنا ال skin حلو تمام. بس هون شباب في عندنا احداث جديدة شباب، شيء باللوز. شايفين معي كيف حبايبنا؟ مركز المبرمجة. okay موكو شباب، لقد كنت ضيفا على التلفزيون مؤقتا. okay معلم، باو باو باو، شو هاي باو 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 معلم؟ ايش هذا؟ ابدأ، شو هي ابدأ؟ ثواني نجرب شباب شو عم يصير هون. ابدأ نشوف شو هاد. okay okay guys، هون عندنا شباب شيء، عندنا هون وقت محدد لازم نخلصها بسرعة يعني. okay شباب، okay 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 okay، هون عندنا okay، هون حصلنا على اشياء شباب تمام. هون الظاهر شباب تبعت صحوة موكو الشخصية المتطورة يعني تمام. هون عندنا شباب توكنات تمام، مثل ما انتم شايفين يا اساطير، نفس الاحداث مثل كل مرة. هون بنجمع token شباب وبنحصل على هالجوائز، طبعا اكيد التوكنات شباب راح تكون باللعبة تمام يا اساطير. هاي بالنسبة للان. okay شيء ثاني يا اساطير، خلينا نكمل نشوف الوضع معلم شو راح يعطينا معلم. هات لنشوف تخطي، يمكن راح احصل على مزيد من العملات بانهاء اللعبة. لا والله شو هنا بالتاكيد نجرب شباب، نجرب شيء ثاني معلم، نشرح لكم نشوف الاحداث هدول معلم. okay شباب هي لازم نعملها هيك هيك شباب، هيك نضرب نحن ماشيين مشان الوقت، مشان الوقت شباب، مشان الوقت. هاي احسن طريقه شباب، هي بتذكر ايام زمان لما كنا نلعب هيك العاب كنا نعمل هيك تخطي بويا شباب. فهمتوا علي كيف شباب؟ ناخذ جوائز، بتاخذوا جوائز هون معلم، نعمل okay وبيطير، وبناخذ الجوائز وبناخذ الاشياء التوكنات. حبيبي والله لوز اللوز. okay شباب هاي بالنسبة للاولى لهون معلم، خلينا نشوف شو هالجوائز معلم. اكيد هون راح okay صندوق اختبار اختيار موكو، اختار احد قسيمة موكو والقطعة الشاملة 300 في قسيمة جواهر ملكية تنتهي صلاحيتها في okay. طبعا شباب بالنسبة لشخصية موكو خلينا ندخل عليها شباب ونشوف شو التغيير رح يصير معلم بالصحوة تبعيتها، مو موجود لحد الان. okay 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 no problemos no problemos amigos. okay نجي لهون نفس الشيء شباب لازم نكمل يعني، هون نكمل هدول على اليسار تمام. بس نشوف شو راح يصير، ثواني شوي. طبعا هون شباب هون رسم يعني نوصلها لل 100% شباب، اكيد رح نحصل على هون يعني هل لما نوصل من هون اول شيء هون بنحصل نقدر نستبدل هالجواز هدول اللي هون تمام. وثاني شيء نستبدل هدول هلا قسم من هالاشياء الموجودة لحد لا مو معروف شو في يعني، في هون سيارة جديدة واشياء، والله اشياء حلوة شباب، لوز اللوز. okay خلينا نرجع لباو باو باو معلم، رح نضرب هيك بنعمل تخطي بشكل سريع، فهمت تذكرني؟ مشان يعني نجرب نعمل مرة اخرى تك تك نحصل على هدول يعني ال max شباب، لنشوف. طبعا هدول الشباب التوكنات هدول نحصل عليهم من اللعبة تمام. هون يا حبايبنا عم نختصر الوقت تمام، وبنفس الوقت مثل ما انتم شايفين شباب عم يصير عندنا token كتير كتير guys، لوز اللوز. هي افضل طريقة حبايبنا، هي صار عندنا 330 تمام. okay جينا لهون معلم حبيبي والله، نجي لهون هون بنحصل على هذا بس، ولكن شباب الشيء مش فاهمه شباب، يفتح متجر الهوارزين عندما يصل تقدم فك الشفرة 25%. طب فك الشفرة شباب بدك كيف راح نرفعها 25%؟ هذا هو الشيء اللي مو فاهمه انا. okay 0917 بعد 7 ايام عندنا هون الشباب يمكن عجب هي تبعت صحوة موكو ولا كيف؟ انا بعرف لما كان الشخصيات المطورة كان لازم نعمل مهمات بتوعها. so ممكن ثواني خلينا ندخل لهون يا شباب ناخذ الجواز 15. هون في 250 هي المزلاجة حبيبي والله. okay ثواني يا اساطير، خلينا ندخل على الاحداث. okay هون شو معنا معلم؟ انا مستوى الواحد، مستوى اثنين، مستوى ثلاثة، مستوى أربعة. المستوى الخامس شباب هي في شيء مستوى خمسة حبايبنا. okay okay شباب الحلوين، تمام. هون الشباب مثل ما انتم شايفين شباب، هون لما ندخل على المركز المبرمجي هون معلم عم بيعطونا تواريخ شباب، تمام. نحن الان بشهر سبتمبر، شهر تاسع، تمام يا اساطير. okay وعندنا هون الشباب يعني الجوائز، تمام، الموجودة هون. طبعا هون شباب ال 19 شهر هون عندنا تسجيل دخول يوم الذروة، تمام. يمكن اعتقد هون شباب هون هذا الوقت اللي بنقدر نحصل عليه على شخصية الموكو، يعني ممكن not موكو المتطورة، فهمتوا علي هيك شباب؟ الاوضاع مش كثير يعني واضحة بالنسبة الي شباب. اكتبونا بالتعليقات شباب. هون على مركز المبرمجه شباب يبلش هذا الحدث من 10، معناتها هون لازم يعني نلعب ونضرب، يعني نلعب لحتى يعني يرتفع بس، ولكن مثل ما انتم شايفين شباب ما اعرف كيف عم يرتفع هذا الحبيبي والله، تمام يا اساطير. المهم حبايبنا اول ما نحصل على شخصية موكو يا اساطير نحصل عليها شباب، ويعني نطورها يعني max وكل هذا الشيء، فهمتوا علي كيف حبايبنا؟ بنظبط الوضع. okay يا اساطير. so حبايبنا ladies and gentlemen شباب، ما راح اطول عليكم اكثر من هيك يا اساطير. بالنسبة لتيشيرتات البوتات شباب، 5000 جوهره معلم، حصنا بيت. هذا اللي بدي اياه شباب، كان من الاصل هذا كان بدي اياه. okay بكفي لوز اللوز. okay يا اساطير. وشيء ثاني يا شباب، اليوم المسويات شباب، ترقبوا شباب ان شاء الله باذن الله تعالى يا حبايبنا بعد 14:41 يعني المساء شباب، تمام. رح تنزل حاضنة جديدة يا شباب، رح نكتشفها مع بعض يا شباب ونشوفها يا اساطير. معنا هون 82 بطاقة شباب، رح محضر لكم اياها يا شباب، لوز اللوز معلم. okay يا اساطير. so هيك بيكون انتهى مقطعنا للان يا اساطير، بنشوفكم المسويات المقطع الجديد حبايبنا باذن الله تعالى. ان شاء الله عجبكم مقطعنا اليوم يا شباب، لا تنسونا باللايكات والاشتراكات والبارتات حبايبنا، وبنشوفكم على البث مباشر على الفيسبوك شباب مع الرحلة شباب، الوضع ال grandmaster شباب. هدفنا شباب نحاول ال top 100، okay ولا نشوف. okay يا اساطير، بشوفكم على خير حبايبنا، سلام عليكم.